قربانتيو نفر من دیارتون آزور برای او 3 نفر من مرده و شنان بعد دوگو نبود ما مساجد موعد وهو هكذا تجنب وهو يداني وانت هو كله فما بيستسقط بروا ما شو ما مساق بيصبر لي هذا يعني كيو نادنو كان هاسي وش فايدة محمد وين نادنو زنكي تاج لقمان ما قلت لك عباس والله فيها كافيه وياي كان شلق معي